أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصحابي الذي سأذكره اليوم اسمه معاذ بن جبل بن عمرو، وأمه هند بنت سهل من جهينة من بني الربعة. كان معاذ يكنى أبا عبد الرحمن، وكان من عدي بن سعد بن علي فرع قبيلة الخزرج. يقول صاحب سير الصحابة أنه كان لسعد بن علي ابنان، وهما سلمة وعدي. كان بنو سلمة من نسل سلمة، ولم يبقى في عهد الإسلام من نسل عدي بن سعد إلا رجلان، وهما معاذ وابنه عبد الرحمن. كانت منازل بني عدي قرب منازل بني سلمة. كان معاذ بن جبل رجلا جميلا وسيما، وضيء الوجه، براق الثنايا، أكحل العينين، ومن أجمل شباب القوم وأسخاهم. قال أبو نعيم: كان معاذ بن جبل أكثر شباب الأنصار حلما وحياء وبذلا وسخاء. أسلم معاذ يوم بيعة العقبة الثانية مع 70 من الأنصار، وعمره 18 سنة، وشهد بدرا وهو ابن 20 أو 21 سنة، وشهد أحدا والخندق والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان أخوه من الأم محمد بن الجد أيضا قد شهد بدرا. يقول صاحب أسد الغابة أن سهل بن محمد بن الجد بن قيس أخو معاذ لأمه، وهو من سهل من بني سلمة، فكان بنو سهل يعتبرون معاذا أيضا من قبيلتهم. عندما هاجر المسلمون إلى المدينة، آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين عبد الله بن مسعود. هذا ما ورد في كتب التاريخ المختلفة. بعد أن أسلم معاذ كسر أصنام بني سلمة. لقد ذكرت كيفية كسره الأصنام من قبل أيضا في ذكر وقائع صحابي آخر، وسأذكرها هنا أيضا باختصار. فقد كان عمرو بن الجموح اتخذ في داره صنما من خشب يقال له منات، يعظمه ويطهره. فلما أسلم فتيان بني سلمة بعد بيعة العقبة الثانية، ومنهم ابنه معاذ بن عمرو،
ومعاذ بن جبل لقد سبق أن ذكر هذا الأمر من قبل في بيان وقائع معاذ بن عمرو أيضا. دبر معاذ حيلة لدعوة والده عمرو إلى الإسلام، حيث كان عمرو قد اتخذ صنما في بيته، وكان معاذ يرميه ليلا في القمامة ويستعين بالشباب لهذا الغرض. وذات ليلة فعل معاذ ذلك، ولما أصبح عمرو بدأ يبحث عنه، ولما وجده جاء به إلى بيته وقال: لو علمت من فعل ذلك بصنم لي لعاقبته عقوبة نكراء. وفي اليوم التالي فعل الشباب بالصنم ما فعلوه من قبل، ورموا به في حفرة منكسا على رأسه. وجاء به عمرو إلى بيته هذا اليوم أيضا، ونظفه وطهره ووضعه في بيته، وعلق معه سيفا، وقال مخاطبا إياه: والله لا أعلم من يفعل بك هذا، أما الآن فأنا تارك معك سيفا لتحمي بها نفسك. ثم لم يجد عمرو في اليوم التالي أيضا صنما في مكانه، بل وجده مرميا في بعض حفر القوم مربوطا بكلب ميت. فغضب عمرو من ذلك كثيرا وقلق بشدة، واضطر للتفكير أن الصنم الذي اتخذته إلها لي لا يقدر حتى على حماية نفسه مع وجود السيف معه، فأن له أن يحميني. وإلى جانب ذلك وجده مربوطا بعنق كلب ميت، فقال: فأن له أن يكون إلها. فهذا الأمر أرشده إلى الإسلام فأسلم. يمكن تقدير حب معاذ بن جبل وإخلاصه للنبي صلى الله عليه وسلم من أنه عندما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة أحد إلى المدينة تصاعدت أصوات البكاء من أزقة المدينة، فقال صلى الله عليه وسلم: ما هذا البكاء؟ قال معاذ: نساء الأنصار يبكين هلكاهن يوم أحد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكن حمزة لا بواكي له. ثم دعا صلى الله عليه وسلم لمغفرة حمزة. فلما سمع سعد بن معاذ وسعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وعبد الله بن رواحة ذلك، ذهبوا إلى حاراتهم وجمعوا النائحات والباكيات، وقالوا: لن يبكي أحد على شهداء الأنصار ما لم تبكين على حمزة عم النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه قال: لكن حمزة لا بواكي له. هذا كان مدى حب معاذ للنبي صلى الله عليه وسلم، مع أن البكاء على الميت على هذا النحو ممنوع، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم سمح بذلك بهذه المناسبة لفترة وجيزة، أو أبدى عواطفه نظرا إلى عواطف الآخرين. ليته كان هناك من يبدي هذه العواطف لحمزة أيضا، لكن البكاء على الميت على هذا النحو ممنوع في الإسلام على أي حال، وقد منعه النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه. بعد فتح مكة سافر النبي صلى الله عليه وسلم إلى حنين التي تقع شمال شرق مكة، وهو واد قرب الطائف، وترك صلى الله عليه وسلم وراءه في مكة معاذ بن جبل ليعلم أهلها الدين والقرآن. شهد معاذ بن جبل غزوة تبوك، ولما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن كعب بن مالك الذي كان قد بقي في المدينة، فقال شخص من بني سلمة كلاما غير مناسب أمام النبي صلى الله عليه وسلم، فزجره معاذ بن جبل وقال: يا رسول الله،
لم نرى منه إلا الحسنة فقط. إذن هذا هو مقتضى الأخلاق الفاضلة، أن الغيبة ممنوعة. عن قتادة عن أنس بن مالك قال: جمع القرآن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 كلهم من الأنصار: أبي بن كعب، ومعاذ بن جبل، وزيد بن ثابت، وأبو زيد. كان أبو زيد عم أنس رضي الله عنه. عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: استقرئوا القرآن من 4: من عبد الله بن مسعود، وسالم مولى أبي حذيفة، ومعاذ بن جبل، وأبي بن كعب. يقول الخليفة الثاني رضي الله عنه في شرح حديث البخاري الذي قرأته من قبل في ذكر أبي بن كعب: كان النبي صلى الله عليه وسلم قد اختار جماعة من المعلمين، فكانوا يحفظون القرآن المجيد تحت إشرافه صلى الله عليه وسلم الشخصي، ثم يعلمونه الناس الآخرين. وكان هؤلاء المعلمون من علية القوم، وكان عملهم أن يتعلموا القرآن على يد النبي صلى الله عليه وسلم ثم يعلموه الآخرين. كذلك كانت هناك جماعة من الصحابة تحت إشرافهم تعلموا القرآن الكريم على أيدي هؤلاء 4 وعلموه الآخرين. وأسماء هؤلاء الأساتذة 4 الكبار هي كالتالي: عبد الله بن مسعود، سالم مولى أبي حذيفة، معاذ بن جبل، أبي بن كعب رضي الله عنهم. 2 منهم كانا من المهاجرين، والآخران من الأنصار. كان عبد الله بن مسعود يمتهن مهنة الأجير، وكان سالم عبدا معتقا. أما معاذ بن جبل وأبي بن كعب فمن سادة المدينة. وهذا يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم عين القراء من كل فئة. وقد جاء في الحديث: خذوا القرآن من 4: من عبد الله بن مسعود، فبدأ به، وسالم مولى أبي حذيفة، ومعاذ بن جبل، وأبي بن كعب. فهؤلاء 4 قد تعلموا القرآن الكريم كله من النبي صلى الله عليه وسلم وتدربوا على يده، غير أنه كان هناك كثير من الصحابة الآخرين أيضا الذين تعلموا منه صلى الله عليه وسلم القرآن جزئيا. فقد ورد في رواية ما مفاده أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قرأ كلمة بطريقة ومنعه عمر رضي الله عنه من ذلك، فقال له عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم علمنيها على نحو كذا، فأمسكه عمر وذهب به إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إنه يخطئ قراءة القرآن الكريم. فقال صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي يا ابن مسعود. فلما قرأ ابن مسعود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا صحيح. فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، قد علمتني هذه الكلمة بطريقة كذا. فقال صلى الله عليه وسلم: ذاك أيضا صحيح. فيتبين من ذلك أنه لم يكن الصحابة 4 المذكورون آنفا وحدهم يتعلمون القرآن على يد النبي صلى الله عليه وسلم، بل كان هناك آخرون أيضا يتعلمونه. فإن قول عمر رضي الله عنه: علمتني هذه الكلمة بطريقة كذا، يوحي أنه أيضا كان يتعلم على يده صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر،
وأشدها في دين الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، وأعلمهم بالفرائض زيد بن ثابت، وأقرأهم أبي بن كعب. ألا وإن لكل أمة أمينا، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. لقد سبق أن ذكرت هذه الرواية من قبل أيضا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم الرجل أبو بكر، نعم الرجل عمر، نعم الرجل أبو عبيدة بن الجراح، نعم الرجل أسيد بن حضير، نعم الرجل ثابت بن قيس بن شماس، نعم الرجل معاذ بن جبل، نعم الرجل معاذ بن عمرو بن الجموح. وعن معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيده يوما ثم قال: يا معاذ إني لأحبك. فقال له معاذ: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، وأنا أحبك. قال: أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. مسند أحمد. يترجم حضرته الحديث السابق إلى اللغة الأردية. وعن معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلك على باب من أبواب الجنة؟ قال: قلت بلى. قال: لا حول ولا قوة إلا بالله. مسند أحمد. سأل معاذ بن جبل: يا نبي الله، أي الإيمان أفضل؟ قال: تحب لله وتبغض لله، وتعمل لسانك بذكر الله. قال: وماذا بعد ذاك يا رسول الله؟ قال: وأن تحب للناس ما تحب لنفسك، وتكره لهم ما تكره لنفسك. وعن جابر بن عبد الله أن معاذ بن جبل كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع فيؤم قومه. صحيح البخاري. أي كان يأتي المسجد النبوي أولا فيصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم، ثم ينصرف إلى حارته فيصلي بالناس. عن جابر قال: كان معاذ يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يأتي فيؤم قومه، فصلى ليلة مع النبي صلى الله عليه وسلم العشاء، ثم أتى قومه فأمهم، فافتتح بسورة البقرة، فانحرف رجل فسلم، ثم صلى وحده وانصرف، حيث رأى أنه يقرأ سورة طويلة فانفصل عنه وصلى وحده. فقالوا له: أنافقت يا فلان، إذ قد انفصلت عن الجماعة وصليت وحدك؟ قال: لا والله لست منافقا، ولآتين رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا أخبرنه بما فعلت، فلو نافقت لتواريت،
أما أنا فسوف أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بما فعلت. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنا أصحاب نواضح، أي ننقل المياه على الجمال إلى بيوت الناس، فنعمل بالنهار، وإن معاذا صلى معك العشاء ثم أتى فافتتح بسورة البقرة، فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على معاذ فقال: يا معاذ، أفتان أنت؟ لماذا تلقي الناس في المشاكل؟ ثم علمه ما يجب أن يقرأ من السور فقال: اقرأ بكذا واقرأ بكذا. عن جابر أنه قال: اقرأ والشمس وضحاها والضحى والليل إذا يغشى وسبح اسم ربك الأعلى. فذكر هذه السور الأربعة كمثال، وهذه الرواية من صحيح مسلم. وقد ورد في صحيح البخاري عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال: أقبل رجل بناضحين وقد جنح الليل فوافق معاذا يصلي، أي كان يصلي بالناس إماما في المسجد، فترك ناضحه وأقبل إلى معاذ فقرأ بسورة البقرة أو النساء، فانطلق الرجل وبلغه أن معاذا نال منه، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فشكى إليه معاذا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أفتان أنت؟ أو أفاتن 3 مرار؟ فلولا صليت بسبح اسم ربك والشمس وضحاها والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة. وهذه رواية البخاري كما قلت. يقول سيدنا الخليفة الثاني للمسيح الموعود عليه السلام عن نصيحة النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه بقراءة السور القصار في الصلاة، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب أكثر أن يقرأ في الصلاة المكتوبة عموما سورة الأعلى والغاشية والفجر ومثلها. لقد روى النسائي عن جابر قال: جاء رجل من الأنصار وقد أقيمت الصلاة، فدخل المسجد فصلى خلف معاذ فطول بهم. وفي بعض الروايات أنه قرأ آل عمران أو النساء. فانصرف الرجل فصلى في ناحية المسجد ثم انطلق. فلما قضى معاذ الصلاة قال له رجل: أنك كنت تصلي، فجاء رجل فلحق الصلاة خلفك، فلما طولت الصلاة انحرف وانطلق بعد أداء الصلاة وحده في زاوية. فقال معاذ: قد يكون منافقا. ثم ذكر الحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، كنت أصلي بالناس فلحق فلان الصلاة، فلما طالت الصلاة انحرف وصلى وحده وانصرف. فلما علم ذلك الرجل أنه قد رفعت الشكوى ضده عند النبي صلى الله عليه وسلم جاء إليه فقال: يا رسول الله، حين أتيت كان هذا يصلي بالناس، فلحقت الصلاة خلفه، لكنه أطال وأنا أعمل بالنهار، وكانت ناقتي تقف دون علف، لذا انفصلت عنه وصليت وحدي في زاوية من المسجد، وأتيت إلى البيت وقدمت العلف لناقتي. فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم ذلك سخط على معاذ وقال له:
أفتان يا معاذ، ما الذي أصابك؟ لو قرأت سبح اسم ربك والشمس وضحاها والليل إذا يغشى، لماذا لم تقرأ هذه السور؟ يتبين من ذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم اعتبر هذه السور من المتوسطة طولا، ويمكن للإنسان أن يقرأ السور الطوال في أوقات خاصة أو يقرأ القصار في مرضه، ولكن هذه هي السور المتوسطة التي تنبغي قراءتها عادة في الصلوات جهرا. على كل حال، يجب التذكر أنه ليس من الضروري أن تقرأ هذه السور حصرا، بل هو توجيه مبدئي أنه ينبغي ألا يقرأ الإمام في الصلاة سورا طوالا، وينبغي أن يقرأ الإمام مما حفظ من القرآن، فبعضهم حفظوا سورا قصارا فقط، وإن لم يتيسر إمام غيره فيمكن أن يقرأ السور القصار أيضا. فالتوجيه ألا يقرأ الإمام السور الطوال في الصلاة، لأن الذين يصلون وراءه من شتى الأنواع، فمنهم كبار السن والمرضى والعمال أيضا. عن معاذ بن جبل قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم، ليس بيني وبينه إلا مؤخرة الرحل، فقال: يا معاذ بن جبل. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. ثم سار ساعة ثم قال: يا معاذ بن جبل. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. ثم سار ساعة ثم قال: يا معاذ بن جبل. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. قال: هل تدري ما حق الله على العباد؟ قال: قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ثم سار ساعة قال: يا معاذ بن جبل. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. قال: هل تدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا ذلك؟ سأل صلى الله عليه وسلم أولا ما هو حق الله على العباد الذي يجب أن يؤدوه، ثم سأل ما هو حق العباد على الله إذا فعلوا ذلك واستجابوا لله. قال: قلت: الله ورسوله أعلم. قال: ألا يعذبهم، أي حين يطيع الناس الله تعالى يكون من حقهم عليه عز وجل ألا يعذبهم. وهذه الرواية من صحيح مسلم. عن معاذ بن جبل قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فأصبحت يوما قريبا منه ونحن نسير، فقلت: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألتني عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه، تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل من جوف الليل. قال: ثم تلا: يترجم حضرته الآية السابقة إلى اللغة الأردية. برأس الأمر كله وعموده وذروة سنامه. قلت: بلى يا رسول الله. قال:
رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا نبي الله. فأخذ بلسانه قال: كف عليك هذا. فقلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ سنن الترمذي. أي ما تلفظونه بألسنتكم من أقوال حادة، وإن جراحات اللسان تصيب العواطف والمشاعر وتثير فتنة وكثيرا من السيئات، وحين تخرج من اللسان الكلام السيء أو يكون اللسان وسيلة المساوئ، فذلك يؤدي بالناس إلى كبهم في النار على وجوههم. لذلك عليكم استخدام اللسان بحذر والقول به كلاما حسنا. قال كعب بن مالك: كان معاذ بن جبل يفتي الناس في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وفي عهد أبي بكر رضي الله عنه. وعن سهل ابن أبي خيثمة عن أبيه قال: كان الذين يفتون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 من المهاجرين و3 من الأنصار: عمر وعثمان وعلي وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل وزيد بن ثابت. عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كان إذا نزل به أمر يريد فيه مشاورة أهل الرأي وأهل الفقه دعا رجالا من المهاجرين والأنصار، دعا عمر وعثمان وعليا وعبد الرحمن بن عوف ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت، وكل هؤلاء كان يفتي في خلافة أبي بكر، يعني كانوا أعضاء لجنة الإفتاء، أو كان الخليفة سمح لهم بالإفتاء لعلمهم الذي تلقوه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان عمر بن الخطاب يقول حين خرج معاذ بن جبل إلى الشام: لقد أخل خروجه بالمدينة وأهلها في الفقه وما كان يفتيهم به. قال عمر لأبي بكر بأن يحبسه لحاجة الناس إليه، فأبى أبو بكر وقال: رجل أراد وجها يريد الشهادة فلا أحبسه. قال عمر: فقلت: والله إن الرجل ليرزق الشهادة وهو على فراشه. الطبقات الكبرى لابن سعد. عن ثور بن يزيد قال: كان معاذ بن جبل إذا تهجد من الليل قال: اللهم قد نامت العيون وغارت النجوم وأنت حي قيوم، اللهم طلبي للجنة بطيء وهربي من النار ضعيف، اللهم اجعل لي عندكم هدى ترده إلى يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. تاريخ دمشق. ما أعظم مقام الخوف والخشية. عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ رديفه على الرحل قال: يا معاذ بن جبل. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك 3. قال: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال:
يا رسول الله أفلا أخبر به الناس فيستبشروا؟ قال إذن يتكلوا، أي سيكتفون بهذا القول ولن يقوموا بالحسنات، لذا لا تخبرهم. وأخبر بها معاذ عند موته تأثما، أي لكي يتجنب الإثم بعدم إخبار الناس بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان يرى أنه يجب عليه أن يخبر به أهل العلم قبل موته، فأخبر ولكنه لم يخبر به في حياته أو في حالة صحته. صحيح البخاري كتاب العلم. كتب حضرة ولي الله شاه رضي الله عنه في شرح صحيح البخاري وهو يتحدث عن بعض الأحاديث ومن ضمنها هذا الحديث أيضا، فقال: إنه تحديد شيء علمي في خاصة الناس، لأن هذا شيء علمي فحدده في الخاصة، لأن عامة الناس سيخسرون بسبب عدم فهمهم معناه الصحيح، لعلهم يكتفون بالقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا يرون حاجة إلى أي عمل. وفي هذه الأيام رأينا مثل هؤلاء الناس، وهذه هي حالة المسلمين عمليا، أنهم مسلمون بالاسم فقط، إذ ينطقون بالشهادتين ويظنون أنه لا حاجة لأي عمل. ثم كتب ولي الله شاه رضي الله عنه: هذا الحديث وضح نوعية مثل هذه الأشياء. كان رضي الله عنه يبين الأحاديث المختلفة ومنها هذا الحديث. ثم كتب: لقد ذكر مسلم أيضا رواية بسند صحيح عن ابن مسعود رضي الله عنه وردت فيها الكلمات التالية: ما أنت بمحدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة. ويفهم من هذه الأقوال النبوية أنه ينبغي مخاطبة الناس بقدر عقولهم، لأن بعض الأمور تؤدي بالمرء إلى الفتنة. ثم كتب بعض الروايات الأخرى وأترك تفصيلها لأن الكلام سيطول. ثم كتب بعدها: ونرى اليوم أيضا أن المشايخ كيف جعلوا الإقرار بالشهادتين باللسان فقط ستارا لهم، ويريدون إعطاء بني البشر وثيقة الإيمان محررين إياهم من تكاليف الشريعة، ولا يهتمون بكلمات صدقا من القلب، أي لا يهتمون بمستلزمات الشهادتين. كل شيخ وخطيب على المنبر يرى أن الذي يصلي ورائي لو نطق بالشهادتين فقد نال الوثيقة ولا يحتاج لشيء آخر. ثم كتب: ولمثل هؤلاء المؤمنين المقرين باللسان فقط قال النبي صلى الله عليه وسلم أنه في زمنهم لن يكون الإيمان في القلوب، بل سيكون في الثريا في الزمن الأخير. ثم قال أيضا: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. صحيح البخاري كتاب العلم، أي من اجتنب الشرك حتى الموت دخل الجنة. ثم إن سكوت النبي صلى الله عليه وسلم بعد خطابه معاذا 3 مرات إنما كان لإثارة الشعور والرغبة في المعرفة. حين قال معاذ لبيك يا رسول الله 3 مرات فنشأت فيه رغبة وشوق لمعرفة ماذا عسى النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يقول. حين انتبه كل الانتباه حينها أخبره النبي صلى الله عليه وسلم. ثم كتب حضرة ولي الله شاه رضي الله عنه: ذلك لكي يترسخ القول في الذهن بشكل جيد ويدوم تأثيره، ومن أجل ذلك وجهه 3 مرات. واحترم معاذ رضي الله عنه أمر النبي صلى الله عليه وسلم، إذ لم يخبر إلا عند الموت لكي لا يؤاخذ بسبب عدم إخبار شيء مهم،
أي لكي لا يقول الله تعالى له بأنك علمت بشيء مهم ولم تخبر به أحدا، أي ينبغي أن يصل شيء علمي إلى أهل العلم على الأقل. وفي هذه الأيام يدعي المسلمون الإيمان ويظنون بالنطق بالشهادتين أنهم قد برئوا من الشرك، ولكن قلوبهم مليئة بالشرك ويتكلون على الأشياء الدنيوية، حتى كبار الخطباء أيضا يتوكلون على الأشياء الدنيوية لو ظهرت حالتهم الأصلية. ويتبين من هذا الحديث القائل بأن النار حرمت على الناطقين بالشهادتين أن الله وحده يعطي الأجر، وليس من صلاحيات أي إنسان أن يفتي بفكر الناطق بالشهادتين ويقرر بأن فلانا مسلم وعلانا غير مسلم. هذه الفتاوى المزعومة منافية لتعليم القرآن أيضا. ففي هذه الأيام يحتفل المسلمين بعيد ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم بكل حفاوة بمناسبة حلول ربيع الأول، ولكن المهم أن يتأسوا بأسوته صلى الله عليه وسلم، ولا يزعموا أنهم هم المسلمون فقط دون غيرهم، بل ينبغي أن يتركوا أمر الناطق بالشهادتين إلى الله تعالى. هذه الأمور سترضي رسول الله صلى الله عليه وسلم وتتسبب في سعادة أمته. لنشكر الله تعالى إضافة إلى الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أنه تعالى لم يترك الإسلام كالكلالة، بل بحسب وعده وبحسب نبوءة الرسول صلى الله عليه وسلم أرسل لإحياء دينه المسيح الموعود عليه السلام، الذي أخبرنا حقيقة الشهادتين والعمل بأحكام الشريعة لكي تحرم علينا نار جهنم حقيقة. وندعو الله تعالى أن يهب منكري المسيح الموعود عليه السلام العقل ليفهموا ذلك، كما يوفقنا لنفهم تعليم الإسلام الحقيقي وحقيقة الشهادتين ونعمل به. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام غزوة تبوك، فكان يجمع الصلاة، فصلى الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا، حتى إذا كان يوما أخر الصلاة ثم خرج فصلى الظهر والعصر جميعا، ثم دخل ثم خرج بعد ذلك فصلى المغرب والعشاء جميعا. لا يعني أنه صلى 4 صلوات جميعا، بل كان بينها فاصل، وربما كان يصلي الظهر والعصر في آخر وقت العصر، وصلاة المغرب والعشاء في أول وقت المغرب. ثم قال: إنكم ستأتون غدا إن شاء الله عين تبوك، وإنكم لن تأتوها حتى يضحي النهار، أي قدر الوقت وأخبر: فمن جاءها منكم فلا يمس من مائها شيئا حتى آتي. فجئناها وقد سبقنا إليها رجلان، والعين مثل الشراك تبض بشيء من ماء. قال: فسألهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل مسستما من مائها شيئا؟ قالا: نعم. فسبهما النبي صلى الله عليه وسلم وقال لهما ما شاء الله أن يقول. قال: ثم غرفوا بأيديهم من العين قليلا قليلا حتى اجتمع في شيء. قال: وغسل رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه يديه ووجهه، ثم أعاده فيها، فجرت العين بماء منهمر أو قال غزير. شك أبو علي أيهما قال، حتى استقى الناس، ثم قال: يوشك يا معاذ إن طالت بك حياة أن ترى ما ها هنا قد ملئ جنانا.
صحيح مسلم كتاب الفضائل. يتضح من كتب الحديث أن هذه المعجزة قد وقعت بعد وصول النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك فورا. ويتضح من سيرة ابن هشام أن هذه الواقعة وقعت مع النبي صلى الله عليه وسلم في واد اسمه المشقق، وهو قافل من تبوك. وقد نقل الإمام مالك أيضا في الموطأ هذه الواقعة. وقال محمد بن عبد الباقي الزرقاني في شرح هذا الحديث، قال أبو وليد باجي: إن هذا خبر الغيب وقد تحقق. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم هنا معاذا خاصة، الذي انتقل فيما بعد إلى بلاد الشام وتوفي هنالك، لأنه صلى الله عليه وسلم كان قد علم بالوحي أن معاذا سوف يرى ذلك المكان الذي فيما بعد وقد أصبح ببركته صلى الله عليه وسلم ذات أشجار وبساتين. وقال العلامة ابن عبد البر، قال ابن وساع: لقد رأيت ذلك المكان المحيط بتلك العين، وكان مخضرا ونضرا، بحيث سيظل هكذا إلى يوم القيامة، فكان كما تنبأ النبي صلى الله عليه وسلم. وورد في كتاب الأقدس، وهو كتاب سيرة النبي صلى الله عليه وسلم: لقد أخبرني رئيس قسم الشريعة بتبوك أن هذه العين ظلت تتدفق بدون توقف منذ 1375 عاما حتى ما قبل سنتين فقط، حيث حفروا في الأراضي المنخفضة في هذه المنطقة مضخات ماء، مما أدى إلى انتقال ماء العين إلى هذه المضخات، فجف ماؤها الآن بعد أن انقسم إلى حوالي 25 مضخة ماء هنالك. ثم أخذونا إلى إحدى المضخات أيضا، فرأينا أن بها أنبوب ماء قطره حوالي 5 بوصات، وكان الماء يتدفق منه بكل قوة بدون أي ماكينة، وكان الحال نفسه لكل المضخات تقريبا. إنه لمن بركة معجزة النبي صلى الله عليه وسلم أن الماء متوفر اليوم في تبوك بغزارة، بحيث لم نره بها إلا في المدينة وفي خيبر، بل الحق أن تبوك أكثر ماء من المدينة وخيبر كلتيهما. وتزرع بهذه المياه بساتين في كل مكان في تبوك، التي قد امتلأت الآن كلها بالبساتين، وتزداد كل يوم بحسب نبوءة الرسول صلى الله عليه وسلم. والباقي أذكره فيما بعد إن شاء الله. أما الآن فسوف أذكر بعض الموتى الذين سوف أصلي جنازتهم بعد صلاة الجمعة. المولوي فرزند خان المرحوم، الداعية المسؤول في محافظة خوردا دنيا جرة بولاية أريسا بالهند، كان مصابا بالسكري، أدخل المشفى إثر إصابته المفاجئة بالتيفوئيد والتهاب الرئة الشديد في 10 من شهر سبتمبر المنصرم، فوافاه الأجل هنالك. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم موصيا، وممن خلف وراءه أرملته السيدة سكينة بيغم، وابنته فريحة، وابنه العزيز ريحان. كان سباقا إلى خدمة الجماعة، صالحا تقيا، مواسيا للدعاة الذين كانوا يعملون تحت إمرته، وكان هينا لينا متواضعا خلوقا وكبير الصلاح الإخلاص. التحق بالجامعة الأحمدية بقاديان في عام 1980 وتخرج منها، ودخل مجال العمل عام 1988، وظل يقدم خدماته طيلة 32 عاما بمنتهى الجد والإخلاص وروح الواقف للحياة في سبيل الله تعالى، وبايع بواسطته كثيرون، وأنشأ فروع الجماعة في عدة أماكن. تقول أرملته السيدة سكينة بيغم: أخبرني حضرة المولوي أنه أرسل للعمل أول مرة إلى ولاية هريانا، حيث لم يكن له مكان معين للعمل،
كما لم يكن هناك أي أحمدي في منطقة عمله، فكان يتجول هنا وهناك ويبلغ الدعوة، ثم كان يقيم مركز الدعوة في كل منطقة. وخلال تلك الفترة وصل إلى قرية في ولاية هريانة وبلغ أهلها الدعوة، فقال أحد منهم: إن جاموستي لا تدر الحليب، فإذا كانت جماعتك على الحق فاعمل لي رقية على ماء لأسقيها إياه لتدر بالحليب، ولا سوف أؤمن بأنك على الحق، وسأبايع مع عائلتي كلها إن حصلت هذه المعجزة. قال حضرة المولوي المرحوم: فقرأت الفاتحة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وبعض الأدعية على قليل من الماء، وناولته إياه فذهب به، وبت الليلة كلها في القرية تحت شجرة داعيا الله تعالى: يا رب أرهم معجزة صدق المسيح الموعود عليه السلام. قال المولوي المرحوم: في الصباح الباكر رأيت شخصا آتيا إلي بدلو فإذا فيه الحليب، وقال الرجل في فرحة عارمة: حضرة المولوي، لقد بدأت جاموستي تدر بالحليب. لقد علمت أنا وأهلي كلنا الآن أن الجماعة الأحمدية على الحق، وها نحن ننضم إلى هذه الجماعة. وكتب ريحان ابن المرحوم: كان أبي شديد التواضع والانكسار، لين القلب، عطوفا محبا للجميع، قضى حياته لمرضاة الله وخدمة الجماعة، كان يلبي على الفور كل أمر ونصيحة تصدر من قبل حضرة الخليفة، وكان ينصحنا بذلك. كان شفيقا طيبا جدا، وعلاوة على أعمال الجماعة كان يساهم في أعمال البيت ويساعد أمي في شؤونها اليومية. لقد حافظ على صلواته وكذلك صلواتنا طوال الحياة، وأوصانا بالسير على الصراط المستقيم دائما. إن الدعاة والمعلمين الذين عملوا معه كتبوا كلهم أنه كان داعية نموذجيا ورؤوفا ولم نره غاضبا قط. والجنازة الثانية هي للسيد عبد الله موسيكو الذي كان يعمل داعية محليا في ماليزيا، أغمي عليه في 7 أكتوبر فأخذ إلى المشفى، لكن لم تسعفه الحياة وتوفي بالليل. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان عمره 68 عاما، كان موصيا، خلف وراءه أرملته و8 أولاد. كان صهرا ل2 من دعاتنا في ماليزيا، السيد صلاح الدين والسيد مسرور أحمد. ولد المرحوم عبد الله موسيكو في الفلبين. بعد التخرج من الجامعة انضم إلى منظمة إسلامية اسمها جبهة مورو القومية الليبرالية، التي كانت تحارب الدولة بهدف إقامة دولة إسلامية في الفلبين. وفي عام 1973 هاجر أبواه إلى ماليزيا وأقاما في منطقة اسمها سنداكن سيبا. كان الله تعالى قد وهب المرحوم قلبا سليما، حيث تشرف في الرؤيا بزيارة سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام وحضرة الخليفة الثاني والخليفة الثالث مرات عديدة. بمشيئة الله تعالى أتيحت له فرصة حضور الجلسة السنوية في تاكينا بالو عام 1973، فزاده جو الجلسة إيمانا فبايع. لم يكن في مكان إقامته سنداك أي داعية، وكان في روحه غليل، ولشفاء غليلها كان يقرأ أدبيات الجماعة بنهم شديد، وكان مولعا بالدعوة والتبليغ. ولتحقيق رغبته هذه بلغ الدعوة كثيرا من أصدقائه وأقاربه، مما جعل الكثيرين يدخلون في الأحمدية الإسلام الحقيقي. لقد دفعه شغفه بنشر الدعوة لنذر حياته لخدمة الدين، فعين داعية، فعمل لبضع سنوات في الفلبين مع الداعية المرحوم السيد خير الدين باروس، ولقد أنجز هنالك عملا جبارا بسبب فطرته النقية وشغفه العلمي وتواضعه الجم وانكساره الشديد وخشيته لله تعالى. كان يخوض المناظرات مع المسيحيين، وقد دخل على يده كثيرون في الإسلام. كان لا يقدر على التكلم باللغة الأردية، غير أنه شديد الشغف بها، فحفظ العديد من العبارات التبليغية الهامة والقصائد بالأردية. كان يحب إكرام الضيف دائما، وكان يستضيف القادمين لصلاة الجمعة خاصة. كان يحب الانضباط، وكان يحب أن يعيش الجميع بانضباط، فكان يربي الناس على ذلك. كان يعاني من التحرك والمشي منذ بضع سنوات، ولكنه لم يدع معاناته لتكون عقبة في إنجاز أعماله قط. والجنازة الثالثة هي للسيد عبد الواحد معلم الجماعة بقاديان، حيث وافته المنية في 12 من سبتمبر بقاديان بعمر 56 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان من عائلة مسيحية،
وكان أول من تشرف بالبيعة في عائلته هو أخوه الأكبر الذي كان معلما متقاعدا، ثم بعد ذلك بايعت العائلة كلها. بعد انضمامه إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، أكمل المرحوم دورة تعليمية في جامعة المبشرين ل3 سنوات، وبعد التخرج ذهب للدعوة والتبليغ إلى عدة مناطق، كما عهدت إليه مسؤولية التعليم والتربية في مختلف أحياء قاديان أيضا. كان المرحوم شديد الطاعة، وكان ينجز أعماله بمنتهى الشوق والشغف. كان ضليعا في مضمار الدعوة، ودخل على يده في الأحمدية 3 عائلات مسيحية و3 عائلات من المسلمين الآخرين، و2 من هؤلاء المبايعين منخرطان في نظام الوصية، وليسا موصيين فقط، بل هما من السباقين في الخيرات أيضا. وممن خلف المرحوم وراءه أرملته وابن وبنتان. ابنه تخرج من الجامعة الأحمدية وصار داعية هذا العام. رفع الله تعالى درجات هؤلاء المرحومين جميعا، وتغمدهم بمغفرته ورحمته، ووفق أولادهم جميعا للحفاظ على حسناتهم وصالح أعمالهم، ورباهم على النحو الذي أرادوا تربيتهم، وجعل من هو واقف لحياته من أولادهم سلاطين ناصرين للخلافة. غفر الله لهم ورحمهم. وكما قلت سوف أصلي جنازتهم بعد صلاة الجمعة إن شاء الله تعالى. और इनका बेटा जो है इस साल जामिया अहमदिया से फारिग हुआ है मुरब्बी बन के। अल्लाह ताला इन सब मरहूमीन के दर्जात बुलंद फरमाए, मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए इन सब से, इनके औलादों को भी इनकी नेकियों को जारी रखने की तौफीक अता फरमाए, और जो इनकी ख्वाहिशात थीं जिस तरह तरबियत हो इनकी औलाद की, अल्लाह ताला उसके मुताबिक करे। खिलाफत के सही सुल्तान बनने वाले हों ये जो वक्फ़े ज़िंदगी भी हैं, इनमें से बाज़ बच्चे अल्लाह ताला मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए। जैसा कि मैंने कहा, नमाज़ों के बाद इंशाअल्लाह जुमा के बाद इंशाअल्लाह नमाज़ जनाज़ा अदा करूँगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.